السلام عليكم، مرحبا بكم معايا في هذا الفيديو جديد. في هذا الفيديو هذا جبت لكم واحد الوصفه للتخلص من التجاعيد، وصفه فعاله والنتيجه ديالها مزيانه. الوصفه كتحارب التجاعيد، كتحارب الشيخوخه، كتحيد كاع دوك الخطوط ديال التجاعيد مع المداومه. والوصفه هي جوج وصفات، جبت لكم وصفه منظفه. المنظف حتى هو كيحيد التجاعيد وكينقي الوجه بمكون طبيعي وموجود في كل بيت. والوصفه حتى هي مكوناتها بسيطه وموجودين عندنا، كتحيد التجاعيد وحتى هي كتنقي الوجه. يعني هذه الوصفه هذه يعني هي كتحيد التجاعيد، يعني تخدم للناس اللي عندهم تجاعيد وتخدم الناس اللي باغيين ينقيو وجههم، اللي عندهم كلاف، اللي عندهم تصبغات، حتى هي كتخدم ليهم. مكونات بسيطه. عندنا القزبر، هذا القزبر ماشي المعدنوس، القزبر ديال اللي كنطيبوا به. عندنا زيت اللوز، زيت اللوز راه الفوائد ديالو كثيره للبشره وحتى الشعر. عندنا الليمون، مكونات بسيطه. غادي ندوزو في الاول المنظف. باش نصايبوا هذا المنظف كناخذوا الماء الطايب، كنصايبوا بحال هكا، كناخذوا شويه ديال القزبر، يعني واحد شويه، قبيطه ولا نص قبيطه هكاك، كنشدوها كنديروها في واحد الاناء، كنكبوا عليها الماء الطايب وكنسدوا هذاك الاناء اللي يكون ديال الزاج، كنسدوا عليها وكنخليوها حتى كتبرد. صافي كيولي عندنا المنظف واجد. اولا كنديروها في شي كاسرول وكنحطوها حتى كتطبخ واحد، يعني كتغلى واحد 5 دقائق 3 دقائق هكاك، كتغلى شويه. صافي كنخليوها تبرد، كنبداو نستعملوها. صافي الاستعمال ديالها ان كنبداو نمسحوا بها وجهنا، يعني خصوصا بالليل، يعني نبغيو نمسحوا وجهنا من المكياج، من اي حاجه، ولا بغينا نديروا موراها شي كريم ولا اي حاجه. صافي كنمسحوا وجهنا بهذاك المنظف. هو كيعالج التجاعيد، يعني كينقي الوجه وكيعالج التجاعيد. حتى اللي عنده الوجه فيه تصبغات وهذا، فهاد الماء، هاد المنظف هذا راه كينقي الوجه مزيان وكيحارب التجاعيد حتى هما. صافي الوصفه كيفاش غادي نديروا الوصفه ديال اليوم؟ غادي ناخذوا هذاك الماء اللي صايبناه بالقزبر، غادي نديروه شي هكا ديال القطن باش نمسحوا وجهنا. صافي كنمسحوا وجهنا، ملي كنمسحوا وجهنا بهذاك الماء كنخليو واحد شويه، يعني كنشفوه مزيان، ما كنخليوش الماء ديالو، يعني كنمسحوه بوحده ونعاودوا الاخرى نشفوا بها وجهنا مزيان. ملي كنشفوا وجهنا مزيان كنديروا زيت اللوز، كنديروا واحد الكميه تكون مزيانه ديال زيت اللوز، كندلكوا بها وجهنا مزيان الفوق، كنبقاو نهزوا وجهنا للفوق. الطريقه ديال الدليك ديال الوجه كنهزوا بها وجهنا للفوق وكنجبدوا مزيان وجهنا. يعني كنبقاو نديروا هاد الطريقه هذه، كنديروها واحد شويه، يعني كنديروا واحد 5 دقائق هكاك، وحنا كنجبدوا في وجهنا بزيت اللوز، كنجبدوه مزيان وكندلكوه مزيان، يعني حتى وجهنا كيتغذى بهذاك الزيت. ملي كنكملوا كناخذوا قطع بحال هكا تاع الليمون، كنعاودوا حتى هي كنديروا بها نفس الطريقه، يعني كنبقاو بحال هكا، كنبقاو نعمروا وجهنا مزيان بالزيت، عفوا بالليمون من فوق داك الزيت، حتى وجهنا كيتعمر مزيان بالليمون. صافي كنخليو الوصفه هكاك في وجهنا واحد المده ديال ساعه، ولا المده ديال 2 سوايع، ولا حتى الا قدرتوا تباتوا بها باتوا بها. النتيجه ديالها راها فعاله وكتجبد الوجه وكتنقيه وكتحيد التجاعيد، وهذوك الترهلات اللي تيكونوا في الوجه والوجه طايح وهذا راه كيتجمع وكيرجع مجبد. غير واظبوا عليها يعني واستعملوها، يعني ما كرهش ان الانسان يستعملها يعني يوميا، حتى لما قدرش يوميا فتبقى نهار ونهار لا، يومين 3 ايام في السيمانه، المهم يبقى يواظب عليها. وغادي تلاحظوا النتيجه من بعد واحد الشهر ديال الاستعمال او قل من شهر، غادي تلقاو الوجه ديالكم مجبد، الخطوط اللي تيكونوا حدا الفم غتلقاوهم
ما بقاوش غتلقاو التجاعيد اللي حدا العين حتى هما يعني تيبداو غادي يتحيدوا شويه بشويه. النتيجه راها فعاله وفعاله مزيان، يعني غير واظبوا عليها. انا اللي غادي نقول لكم النتيجه راها كتبان 100%، ولكن كتبغي المواظبه وكتبغي بنادم ما يعكسش. ما نبقاوش نعكزوا شويه على وجهنا، لان الوجه مهم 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 بزاف. راه ديما كنقولها الوجه راه مهم بزاف. يعني راه تقدر اي حاجه كتضرق بالحوايج كتضرق، ولكن الوجه راه ما عنده باش يتضرق. يعني الانسان يتهلا فيه. وهذه راه وصفه للناس اللي كيعانيو من التجاعيد. وراه كاين اللي كيجيو التجاعيد مسكين تيكون باقي صغير، كتكون وحده يعني باقا صغيره وكيجيو هاد التجاعيد. فهاد الوصفه هادي راه اللي طاحت عليها عينها وشافت هاد الوصفه راه كونوا على يقين انها راه غادي يعني تلقى كنز لوجهها. الوصفه راه فعاله و100%. ونتمنى ان شاء الله ان الفيديو يكون نال الاعجاب ديالكم، ونتلاقاو ان شاء الله في فيديو اخر. وما تنسونيش بالاشتراك في القناه ديالي والاعجاب وتبارطاجيوها مع الاصدقاء والحباب ديالكم. والى اللقاء.